بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الخلق والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأحبتي في الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اليوم درس استثنائي، لربما يكون هذا الدرس يعني درس واحد وحيد وننهي هذا الموضوع، وهو نعم يقول المولى عز وجل: فقلت استغفر ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ويمددكم بأموال وبنين. ده وقف على هذه النقطة، سيبنى الدرس على هذه. نعم، قد أخبرنا الله جل في علاه أنه قال في سورة الإسراء لبني إسرائيل: وأمددناكم بأموال وبنين. يعني من أين ينبع قوة بني إسرائيل؟ وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. هذا كان عطاء رباني لبني إسرائيل. نربط كل الموضوع في ماذا يحدث اليوم وننهي إن شاء الله، نشوف وين إحنا واقفين أمة الإسلام شوي شوي. أنا ما حضرتش كثير، لكني ليش عم بتكلم عن هذا الموضوع؟ لأني بالسابق عندما بدأت هذه القناة بدأت أتكلم عن هذا الموضوع، فكل الذي تكلمته عدا الأحاديث فهو من وراء ظهري فقط. الأحاديث التي رويناها وتكلمنا عنها فهي أحاديث تبقى أحاديث رسول الله، نأخذ بها. أما الظن من مهدي ولا مش مهدي، هذا نرميه وراء ظهورنا. وسأتكلم عن موضوع يعني هيك موسع إن شاء الله، عشان ربما هيك يكون في أمل. فقلنا إن الله جل في علاه قد أمد بني إسرائيل وقوتهم تنبع من المدد الذي أمدهم الله. وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. والآن إذا بتلاحظوا والفضل كله لله، قد بدأ زمن الاستغفار. شو يعني؟ تلاحظوا قنوات كثير تتكلم عن الاستغفار، بدأوا يتكلموا عن الاستغفار، بدأوا يعني الذين يركبون الموجة بدأوا كمان يتكلموا عن الاستغفار. لربما في منهم كثير كانوا يتكلم عن الطاقة وعلوم الطاقة ويتكلموا، لكنهم بدأوا يسمعوا ماذا يفعل الاستغفار في الناس. فالناس اليوم أنا غيرت أحوالي بفضل الله بالاستغفار. فأنا سأدل أولادي، سأدل زوجتي، سأدل إخوتي، سأدل من حولي أن الاستغفار هو رحمة الله، فسيأخذ به ويعيش معه. وهنا يأتي التغيير. عندما قلت التغيير قادم لأن الاستغفار بدأ. فهمت؟ لأن المدد بدأ. الآن كم يأخذ ما بنعرفش، 10 سنين لا نعرف، لكنه بدأ. قبل الاستغفار لم يبدأ، قبل الاستغفار ما كان يبدأ، ما بدأ. مفهوم؟ خلينا نبين هاي النقطة مهمة جدا عشان نتخطاها، عشان لا نتخطى واحنا مش فاهمين ليش الآن بدأ العد التنازلي لتمكين لهذه الأمة. لأنه الاستغفار بدأ ينتشر كالنار في الهشيم بين المسلمين. الحمد لله رب العالمين. لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار. نعم، بعز عزيز أو بذل ذليل، شاء من شاء وأبى من أبى. هذا أمر الله وليس لنا من الأمر شيء. الآن بدأ زمن الاستغفار. سأقرأ على مسامعكم كم يعني بعض الأحاديث، بس عشان ما يفوتني هذا، إنه التمكين يأتي بالاستغفار، لا يأتي ولا بشيء آخر. لو غيرت 100,000 قائد، أو لو حملت الترسان الاستغفار، لأنه التمكين من عند الله. فما بدي أفوت بمواضيع يعني مفصلة أكثر من اللازم عشان حساسية الموقف، وبتعرفوا عشان شوي. فبعطيكم معلومات عامة. مين الشخص اللي هو الله بده يفتح عليه؟ الله أعلم متى يأتي، الله أعلم، قد يكون قريب
ولكن الله أعلم، لا نزكي ولا شخص ولا أي شخص، وإن كنا قد زكينا في الماضي فهذا بجهل منا. نعم، ظننا أن هكذا الأمور تسير، لكن الله جل في علاه سبحان الله، هذه هي سورة البقرة، هي البصيرة، وهذا هو الاستغفار الذي هو الرحمة، فلا يعذب الله مستغفر. لكن الله أخرجنا من هذه الدائرة لنبين ما هو الأكبر بإذن الله تعالى، ونزرع أمل بإذن الله تعالى هذه الأمة. عشان هيك كثفوا الاستغفار، كثفوا الاستغفار، واتركوا الذنوب التي هي سبب تسليط الله جل في علاه علينا الأمم. من الذي سلط الأمم علينا؟ إسا بدك تسمع، الله. من الذي يعني جعلنا وكأننا يعني كغثاء السيل؟ من الذي جعلنا لا يؤبه بنا؟ الله. ليش يا ربي؟ لأن بدلنا وغيرنا وعبدنا الله كما نريد وليس كما يريد الله. طبعا في أحاديث كثيرة تدل على هذا الشيء، أنا ما بدي أفوت على هذا الموضوع، أنا بدي أفوت على كم من حديث عشان نركز، وهذه الحلقة استثنائية ونخرج منها وخلصنا منها، بس عشان تبين الصورة إن شاء الله ما بين الأحداث والأيام التي داولها الله بين الناس، وما بين الأحاديث رسول الله، وكيف أن الله جل في علاه يعني في حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم نقرأه عشان نعرف كيف نبني عليه، كيف نبني عليه. طيب، هذا الحديث بدنا نبني عليه، لأنه هذا الحديث الذي يلخص مراحل الحكم في أمة الإسلام. فقد روى الإمام أحمد عن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كنا جلوس في المسجد، فجاء أبو ثعلبة الخشني فقال: يا بشير بن سعد، أتحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأمراء؟ فقال حذيفة: أنا أحفظ خطبته. فجلس أبو ثعلبة فقال حذيفة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون. نبوة الرسول عليه السلام. ثم يرفعها الله إذا شاء، ثم تكون خلافة على منهاج نبوة خلفاء الراشدين 30 سنة، حتى الحديث بيقول 30 سنة وتم 30 سنة ثم رفعها الله، حديث آخر يعني. ثم تكون ملكا عاضا، ملكا عاضا، فترة المماليك، ومنها الدولة العثمانية، يعني الخلافة العثمانية كانت في فترة المماليك. ثم تكون ملكا عاضا فيكون ما شاء الله أن يكون، ثم يرفعها الله إذا شاء. ثم تكون ملكا جبريا. طبعا الملك العاض رفع عندما انتهت الدولة الخلافة العثمانية، انتهت الخلافة العثمانية فانتهى الملك، فانتقل هذا الملك إلى ثم يرفعه الله إذا شاء، ثم تكون ملكا جبريا، ثم تكون ملكا جبريا، هذا الذي نحن فيه، ملك جبري. فتكون ما شاء الله أن تكون. هنا البشارة تأتي الآن: ثم يرفعها الله إذا شاء، أي يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج نبوة، ثم سكت، ثم تكون خلافة على منهاج نبوة. فالقادم بعد هذا الملك الملك الحكم الجبري هو الخلافة على منهاج نبوة. طيب، نأخذ أحاديث أخرى. نعم، نأخذ حديث يدل على حالنا، هذا حالنا الذي احنا موجودين فيه، الوضع يعني قارورة مي لا تستطيع أن تدخلها إلى غزة والسودان وكل هذه. طيب، قال صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قال قائل: أو من قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير.
ولكنكم غثاء كغثاء السيل. اسمع هنا الحديث، هنا النقطة المهمة. ولينزعن الله، مين الذي نزع؟ الله. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم. بطلوا يخافون ولا إني خايفين. وهذا يتجلى في هذه الفترة بالذات، لا يخافون إطلاقا، يفعل ما يشاءون. نعم. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. فعشان نفهم ان التدخل الالهي في نزع المهابة من صدور عدونا منا واضح. يعني احنا والله لا نساوي قشرة بصل. نعم، لانه احنا بعنا الدين، نحن لسنا مرآة لدين الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. لكننا ننكر المعروف على أهله. نعم، ننكر المعروف على أهله ونتباهى في الضلالات، نتباهى في المنكر. والله نعم، هذا زمان الرويبضات. نعم. على كل حال، بس حبيت هيك أبين عشان نتكلم إسا على الواقع، بس هيك عشان الأحاديث نربط الأحاديث في الواقع. فهنا إحنا الأمم، حياة الأمم تتداعى علينا كما تتداعى الأكلة على قصعتها. فكانوا الأكلة اللي حاطين أكل جاط أكل وبدهم يأكلوا، بلشانين فقط في المسلمين، شغل الشاغل المسلمين، كل الفيتو على المسلمين. طيب، هل نحن من قلة؟ لا، مليارات، مليارين. طيب، احنا اليوم في حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين لعدوهم قاهرين، لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من اللأواء حتى يأتيهم أمر الله. ناخذ أنا حتى يأتيهم أمر الله، مش يعني أهم شيء حتى يأتيهم أمر الله. يعني هذا الحال سيستمر حتى يأتيهم أمر الله، والأمر واضح جلي الآن. قالوا يا رسول الله وأين هم؟ قال في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. أخرجه الطبراني طبعا ورواه الإمام أحمد ورجاله ثقات. طيب، وقال صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم عليه السلام فيكم وإمامكم منكم؟ قال هذا حديث صحيح حسن متفق على صحته من رواه البخاري. كيف أنتم إذا نزل ابن مريم عليه السلام فيكم وإمامكم منكم؟ طبعا في آخر الزمان، لا ندري، سنة 5 سنين 10 سنين 15 سنة، الله أعلم، والأشخاص الله أعلم من هم. نعم. وعن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث رجلا مني أو من أهل بيتي يواطئ اسم أبي، يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. طيب، بس هيك استنتجت انه نحن في الحكم الجبري، والفترة التي بعد الحكم الجبري هي الخلافة منهج نبوة، يعني رجل صالح يحكم. هاي واحد. 2، التمكين يأتي بالاستغفار، يعني الله يفتح علينا بالاستغفار
فيمكن لنا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. أو في آيات كمان فقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا وأي قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. نعم هذه آيات كلها تدل وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، كلها آيات تدل على التمكين والقوة وعن الرحمة. نعم ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. فهذه الآيات كمان تبين إن الاستغفار ما كان معهود الاستغفار في الماضي، يعني 3 مرات 4 مرات، وإذا كان يستغفر البعض يعني ما أخرج هذا العلم للناس. فالحمد لله رب العالمين في دلالة إنه هون اليوم الناس عمال تستغفر والله عمال يؤيد والله عمال ينزل المطر، الله عمال ينزل المطر المضرار، والحمد لله رب العالمين الأمور عمال تتغير، الأمور النفسية القرب والتواصل بيننا وبين الله بدأ يظهر جلي. نعم استجابات، يعني أمراض. والله يعني سبحان الله بدي أقرأ عليكم قصة عشان يعني قصة قصيرة عشان هيك تأخذوا العبرة من كيف أن الله كل شيء اسمه كل الذي يضايقنا هو عذاب. يعني هاي القصة أنا نزلتها بس هيك للتفكر، بالله عليك تفكر قليل. طيب بدأت أقطف ثمار الاستغفار. كانت لي حساسية جلد في الوجه، يعني في وجهها كان عندها حساسية جلد ولم تعد الحمد لله، يعني ذهبت بفضل الله. وأيضا كانت في رجلي اليمنى إكزيما من 5 سنوات وأنا أعاني من هذه الحكة، وأظافر كانوا تشوهوا، والآن أظافري بدأوا يعودوا إلى طبيعتهم والحمد لله. فهمت؟ وجهك فيه حب بالشلل الجميل، أكزيما مرض مزمن ما علاقته بالذنوب. استغفرنا الله ما رفعه الله، سيرفع الله كل شيء، كل شيء سيرفعه الله، حتى هذا الذل سيرفعه الله. صبر جميل، صبر جميل. أنا بدأت لوحدي قبل 2 سنين بال2022 رمضان، بدأت لوحدي. لازم أعطي حقائق الحمد لله رب العالمين. يعني من بعدي رمضان 2022 فتحت هذه القناة، لا عذرا، فتحت هذه القناة نسيت بأي تاريخ، بعديها بأشهر بشهرين 3 فتحت هذه القناة على اليوتيوب، كانت على الفيسبوك كنت أتكلم. والمشاهدات التي على هذه القناة يعني منذ يعني بعدي رمضان بشهرين لربما إلى يومنا هذا رمضان 2022 بلغت 17,320,000 مشاهدة. واضحة؟ 17 مليون مشاهدة. ناخذ ناخذ بس هيك، لازم نعرف انه الاستغفار عمال ينتشر، هذا قصدي. بالساعات، ساعات المشاهدات على القناة 2,186,000، 2,186,786 ساعة مشاهدة. فإن دل هذا دل على أن الناس وجدت ضالتها. فإن كنت أنا في الماضي لوحدي واليوم هكذا نحن ملايين المستغفرين، بعد 4 سنين كم سنبقى؟ مليارات. فهمت انت شو الموضوع؟
فهمت انه كيف الامر عمال يتعدى الحدود. دخل في كل البلاد موضوع الاستغفار. قد يرحم الله بلد كاملة في مستغفر ويسقيها المطر بعد جفاف دام سنة كاملة أو سنتين. في صحاري الله عمال يسقيها المطر. لازم تفهم موضوع الاستغفار أكبر من نطاق إني أنا مديون أو مسحور أو مكروب. عشان هيك لما اندلعت هذه الحروب قلت لكم كل واحد منكم يترك ذنب ثم يسأل الله في هذا الذنب: يا رب إن كنت تعلم إني تركت هذا الذنب خالصا لوجهك الكريم ففرج عن إخواننا، غير أقدارنا، غير أحوالنا. نعم، كن مستجاب الدعاء في ترك ذنوبك. أما أنك خزعبلات، إنك أنت فقط يعني تعرف في ناس بتحب الكلام الفارغ. حتى أن يعني اليوم كنت أنزل بوست عن خطب الجمعة، خطب الجمعة الرنانة الجميلة التي تطرب ولا تحرك ساكن في المصلي. نعم، هذا الكلام وجهه لمشايخنا. ألم يأني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله؟ ألم يأني هذا الزمان إنك أنت تغير من صيغة من طريقة الخطبة تبعتك؟ مش شايف إنك أنت عمال تعيد على نفس الشيء فقط تطرب والأمة في ذيل الأمم إلى الخلف السر، إلى الخلف السر، وصلنا إلى خلف البحار. وانت مبسوط على الخطب اللي بترن فيها وتأتي لنا أحاديث من هنا وأحاديث من هناك وتجلد وتجلد وتجلد. إلى متى هذا يعني هذا الأسلوب الذي لم يثمر ولا بشيء، لم يثمر ولا شيء؟ شو رأيك تركب معنا بهالسفينة الاستغفار وتلزم الاستغفار حتى تبلغ آيات حقيقية مما وجدنا، تعطي خارطة الطريق صحيحة. ادعو وأنت موقن في الإجابة، عندما يستجيب الله لك فبتدلني كيف يستجيب الله لي. مش تضلك تنظر. الأمة أهم مني ومنك. الأمة لازم تنهض وقد حان وقت النهوض. فاركبوا معنا، والجلد يبقى لمن لا يريد أن يسمع، والذي يركب معنا فهو منا. نعم، فهو منا والجلد ليس له. مش عيب انه الواحد انه يغير ويبدل حتى يعني يبدأ يؤثر، يبدأ يغير. مش عيب انك انت تعرف انه خطبتك شبعتها الناس، شبعت كل كلامك موجود منه في جوجل. تفتح التلفاز جلد كله كلام كلام كلام. اذا انت بتتقاضى راتب وامورك ميسرة، هذا لا يدل ان امور الناس ميسرة. فإذا كنت أنت بتخطب عشان يعني وظيفي خلاص أنا بعلم الطلاب فهموا ولا ما فهموا، لا حدا فهم، ما بيهمنيش إذا بيفهموا ولا بيفهموش. هاي طلاب المدارس، المهم بآخر الشهر في راتب. أعد للسؤال جواب إذا كان هذا هو حالك. وإذا أنت بدك تبقى تجلد وأنت ما فيش عندك حل لإلي، فكمان أعد للسؤال جواب. اليوم الحكمة ضالة المؤمن. اليوم انت سمعت انه الاستغفار عمال يغير وبدل في الأمة، وهو مفتاح كل باب أغلق في وجهك في وجه الأمة. الأمور يعني هاي قصة بسيطة أعطيتك إياها. إكزيما، بتعرف شو يعني إكزيما؟ روح ابحث شو معنى إكزيما. الحمد لله رب العالمين الذي عافانا. تعرف شو يعني إكزيما؟ يعني هذا كأنه جرب على الجسم يأكل اللحم أكل وتهرش وتهرش وتهرش، تريد أن تخرج اليد من مكانها. شو كانت تعمل هاي؟ يعني كان قتلة كانت تقتل قتلة هاي، يعني هاي الصبية صاحبة هذا الكلام. هاي واحدة من مليون قصة، من 100,000 قصة يمكن نزلناها دونت في التعليق. شو كانت تعمل؟ ما والله ما راح أظن إنها كانت تعمل شيء، لكن بفضل الله عندما لزمنا الاستغفار، وأنا واحد منهم. أنا كنت أقرأ سورة البقرة من 28/9/2019 إلى يومنا هذا، ولكن الاستغفار من رمضان. طبعا 2015 خلصناه، 2015 الاستغفار، قصة الاستغفار بال 2015 خلصناه. اليوم في استغفار جديد بدأ برمضان 2022. فبدأت أمور تعود تتغير. نعم، الاستغفار له ما له، فالتمكين يأتي بالاستغفار.
يأتي من الاستغفار، التمكين يأتي من الاستغفار. ما دلالة هذا وكيف نربطه في الواقع؟ نعم، نربطه في الواقع عندما تعرف انه هذه تكاد تتداعى عليكم الامم كما تتداعى الاكلة على قصعتها، فهم متكالبون علينا ولا يأبه بنا، ونحن قد زرع الله في قلوبنا الوهن. قالوا وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. احنا جماعة بطلنا نستحي من الله، بطلنا نستحي من الله، نعبد الله على هوانا، نظن ان امورنا طيبة. الله سلط علينا الامم والامراض والاكزيما والسكري وضغط الدم والاسحار، وضربنا في بعض وحروب وتشريد ومش فاهمين يا مشايخنا ويا انتوا كمان. طيب البشارة للذين تابوا وآمنوا وعملوا عملا صالحا لكم البشرى عند الله. أول شيء لا يعذب الله مستغفر، لا يعذب الله مستغفر، وقد نزلنا لكم قصص المستغفرين. وهاي كمان الأمراض يرفعها والأسعار يرفعها، لكن مشكلتك إنك أنت مركز في الدين. يعني اختصرت رحمة الله في الدين، إذا برفع الدين معناه الله رحمني. ولا إله إلا الله. بالله عليك والله يا جماعة، يوما ما عندما كان الدين موجود علي ولا ينتهي، أقول يعني أبذله، يعني أقول يا رب ابدلني إياته في مرض. افهم كيف؟ أقسم بالله كنت أقول يعني أسأل الله إنه يبدل لي الدين في مرض. يعني كان الموضوع بلاء، يعني أعطيني مرض ولا تعطيني. بعدين قلت يا الله، يعني ناس يعني تربط في أنابيب في المستشفيات، تقطع أيديهم أرجلهم بسبب السكري، ضغط دم، لا يستطيعوا أن يأكلوا لا هذا ولا هذا ولا ذاك، ولا لا يستطيعوا، أمورهم معطلة، أوجاع. لا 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 لا، خليني في ديني أول لي. لكن سبحان الله بالإستغفار رفع عن كل شيء، ورفع المرض ورفع الدين ورفع كل شيء، والحياة طيبة كريمة. طيب احنا عشان نزرع أمل بهذه الأمة، لو أجينا للأيام التي يداولها الله، فرعون ماذا فعل فرعون؟ قتل بني إسرائيل، قتل رجال بني إسرائيل واستحيا نساءهم. نعم. وماذا فعلت ألمانيا؟ مش نسمي الأسماء مسمياتها. قتل كل شيء من بني إسرائيل، قتل كل شيء، صح. لكن أين المآل؟ فمن الخلاصة مآل حاكم ألمانيا وين راح؟ ماذا كان مآل ملكه ودولته بالفترة التي كان يستعلي ويتكبر؟ بالفترة نفسها كم أخذ منه حتى يعني على علو الكبير، لتعلن علوا كبير. فهذا تحقيق لوعد الله. العلو الكبير لازم تكون ما شاء، لازم يعني تتعجب وتعرف انه هذا امر الله، هذا امر الله. يعني انت ما تتعجب يا اخي، هذا امر الله كتبه الله جل في علاه في كتابه من قبل ان تاتي انت وقبل ان اتي انا، من قبل 1400 سنه، ولربما كتبه بالازل جل في علاه. هذا الذي يحدث. لا تعلن علوا كبيرا. التصفيق الذي كان في الولايات المتحده لمن؟ اقرأ السورة مضبوطة واربطها في كتاب الله واربطها بالاحاديث، بتطلع بصورة صحيحة وبدون عاطفي. فيش عواطف، في الله كتب، بدك تشوف شو كتب. وفي وتلك الايام نداولها بين الناس، واذا شئنا واذا شاء ربك ان يهلك قرية. يعني المولى عز وجل يقول واذا اردنا ان نهلك قرية امرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. فلازم يصل الفسق الى درجة يعني خلص طفح الكيل مع الله جل في علاه. لكن احنا ما هم يتفننوا في اذيتنا، الامم تتفنن في اذيتنا. ذاك من الذين يقعون تحت الحرب. كان الحرب في سوريا تنساش، وفي السودان موجودة، وفي ليبيا، وفي العراق، وفي اليمن،
وفي أفغانستان وسمي وغزة ولبنان، وكلها بتبرم برم حوالينا وأكثر من هيك. كان في زلزال تركيا وسوريا. يعني في عقاب رباني نازل علينا، في عقاب رباني عشان نستفيق. احنا بنزرع بشارة ونبين الوضع، بنزرع بشارة انه احنا وكأننا عمالين نصل الى المرحلة التي ستنقلب فيها الموازين بإذن الله تعالى. نعم، المرحلة أنا لا أسمي ولا فلان أي مهدي ولا شيء، انتهى موضوع مين بيكون، والله أعلم في علم الغيب من يكون. لكن هناك رجل سيقود الأمة، لربما قد لاح زمانه، لربما لاح زمانه، كم لا أدري. لكنه يعني أنت في الحكم الجبري، في علو بني إسرائيل، في علو، نعم، في وتلك الأيام نداولها بين الناس. ماذا فعل فرعون بعد التقتيل؟ أغرقه الله وأهلكه. ألمانيا دمرت، نعم دمرت وقتل حاكمها، و يعني انتهى عصرها في ذاك الحرب العالمية الثانية. ونحن الآن في نفس الدور عمال يصير. هذا التقتيل الذي بيصير هو وكأنه وتلك الأيام نداولها. المجرم لا زال يجرم، نعم لا زال مجرم، دور جديد، لكن المصير واحد. نعم، دور جديد لمجرم جديد، لكن المصير سيبقى واحد للكل، كما كان لفرعون، كما كان في ألمانيا، وكما كان لبني إسرائيل، وكما سيكون لكل مجرم. والفترة والله أعلى وأعلم. شوف حكم أشكال الحكم، في تكون نبوة ما شاء الله أن تكون، ثم خلاف على منهاج نبوة، ثم ملك عاض، ثم حكم جبري، وهذا الذي حكم الجبري نحن فيه، ثم تكون خلاف على منهاج نبوة، ثم عشان تفهم، فالتمكين الذي كان لبني إسرائيل أو لا زال قائما هو عطاء من الله، وامددناكم بأموال وبنين. والتمكين قادم لأمة الإسلام في سورة الإسراء، فقل استغفر ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. اربط عندما ازداد القتل والتقتيل في الأمم السابقة، يعني عندما نكل فرعون. أنا بديش أسمي المسميات، أنتوا لازم تفهموا لحالكم، يعني أنا من الداخل، فلازم تفهموا المسميات. وصلت؟ عندما يزداد الأمر سوء والتقتيل هذا يكون السبب لهلاك هذه الدولة عند الله، ويكون ماسك راسه الحاكم، ماسك راسه. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها، أكابرها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. ما علاقة كل هذا بالاستغفار؟ لأنه لن تقوم لنا قائمة ونحن على منبطحين تحت شهوتنا، لن تقوم، سيبقى حالهم هكذا، هم في العلو وأنت بالأسفل. لن تقوم لك قائمة أبدا أبدا حتى تتوب إلى الله. وكيف الله جل في علاه يعني يا عبدي لئن أتيتني مشيا أتيتك هرولا. الله فتح علينا وحبب علينا، حبب إلنا الله جل في علاه، حبب إلنا الاستغفار. كيف؟ أنا مديون وأنت مسحور، وفلان مطلقة، وفلان أولاده متفلتون، وفلان عنده أوراق عالقة، وفلان مش مهتدي، أموره مخربطة. لازم الاستغفار. رفع الله عنه كل شيء، فحب الاستغفار فلزمه، فدل غيره. هكذا يعني اليوم أنا أدعو القنوات، كل القنوات التي يعني عاثت فسادا في الأرض بسبب إنها لا تعرف كيف الطريق، أن يأتوا معنا
ويركبوا معنا بالاستغفار ويأخذوا قصص المستغفرين بعد أن يطلبوا الإذن عشان يمحوا المحتوى القديم الذي كان فيه خزعبلات، ويبحروا معنا وتكون لهم يعني شهادة من الله جل في علاه أنهم يبلغوا آية عن رسول الله، وهكذا إن يعني الله يرفع شأن هذه الأمة. فبالاستغفار أبشروا، بدون الاستغفار سنبقى على هذه الحال كمان مليون سنة إذا لازلنا لا نعرف. ما هو المشكلة؟ المشكلة إنه إحنا سبحان الله نحن نزداد ونزداد ونزداد، وكل يوم عمال تأتي قنوات ولا قنوات بدأت تتكلم عن استغفار 30,000 استغفار. وأنا لا أزكي نفسي طبعا، لكن يتكلم عن الطريقة التي نبينها نحن. يعني محمد حجازي، يعني محمد حجازي لا تنظر إلى الشخص ولكن انظر إلى الطريق، يعني صار وكأنه رمز إنه هذا الاستغفار يعني بدنا نستغفر بالطريقة الذي يستغفر فيها محمد حجازي ومتابعيه الذين أتوا بالقصص. فإحنا أصبحنا اليوم عشرات الآلاف من المستغفرين، بل مئات الآلاف من المستغفرين، بل قد نصل إلى ملايين المستغفرين، بل هناك من لم يدون. فأنا بالماضي عندما أخذت الاستغفار ما دونت عند عبد الرحمن اللحياني ولا حرف، أخذت القصة عشتها وقطفت ثمارها وأياني فاتح قناة ولم أدون عنده حرف. ولا يعرف اني مثلا لربما اكيد هو يعرف الان انه في من يتكلم عن الاستغفار بعد ان سمع القصه، قصه المستغفر الذي لازم الاستغفار ب30,000 استغفار، مش من باب تحديد الاوراد. حتى هذه الكلمه لازم نتخطاها، لازم نتخطاها، لانه هذول اول شيء لم ياتوا باي خلاصه للامه وحطوا قوانين، ضيعوا الامه. هذول ربع ثبت ولم يثبت، هم الذين ضيعوا الامه. نعم ضيعوها. فنانين لغة عربية، فنانين كلام بكلام، فنانين بس كلام، سوق كلام كما تريد، كلام حتى لا يفهمه المصلين. والله لا نفهم عليهم 3/4 الكلام الذي يتكلمونه، وكأننا من كوكب آخر. كلام وكلام وكلام وجميل هالكلام وجميل، واستنباط استنبط لي كيف تخرج الأمة من ذيل الأمم حتى تسود هذه الأمم. استنبط لي يا عم الشيخ. هنا خذ الدكتوراه بهذا الموضوع، مش تأخذ الدكتوراه بأنك أنت كمان لغة عربية روح علم لغة عربية. نعم، أما أنك أنت بدك تقود أمي فعليك أن تبين ليش أين الخلل هو في الذنوب، وأنت لبستها إنها لأنك ما عرفتش تحل هذه الذنوب فقلت إنه بلاء. انت ما عرفتش تحل المشكلة فسميته بلاء، وهذا البلاء لا ينتهي عندك، لا ينتهي. الأمة بتزني وبتسرق وبتكذب وقاطع الأرحام وغيبة وأعراس وبذخ وانبطاح تحت الشهوة ذنوب خلوات، وانت بتقولنا بلاء. استحي من الله، استحي من الله. نحن لا شيء. لا، راقب الله أخي بكلامك هذا. كل من يتبنى هذا الفكر فليراقب الله، وكل من غير وبدل وعرف إنها الذنوب فهو ليس يعني في ضمن كلامي. نعم، هو ليس في ضمن كلامي. كل شيخ متعصب لأمره يعني ماخذ بالكلام إنه ثبت ولم يثبت، وفقط لغة عربية ومعاني كلمات، عايش لك معاني الكلمات والتفنن في معاني الكلمات ومفردات الكلمات، ولا يدل الناس كيف الخلاص، فقط جلد جلد جلد. نعم، هذا أنا أوجه لهم هذه كل التهم لهم. نعم، وهم ليس مني وأنا ليس منهم، أنا ليس منهم ولا هم ليس مني، ولا يمثلوني ولا أريد أن أسمع لهم ولا حرف. والله لن يحلوا أي مشكلة، وسيكونوا هم سبب التأخير، هم سبب تأخير نهوض هذه الأمة. ليش؟ لأنه في البعض لا يزال يؤمن فيهم، لا يزال البعض يؤمن إنهم على الحق، ولكنهم سبحان الله. بدك تتعلم لغة عربية، ادخل إلى جامعات اللغة العربية، تكلم جميل. بدك تتكلم دين، بدك تنهض في أمة. نعم، كيف تنهض هذه الأمة وتأخذ الأحاديث التي هي سبب العذاب الذي ينزله الله علينا. حديث المفلس ضيعته، حديث يا رسول الله انها تصوم النهار وتقوم الليل لكنها تؤذي جيرانها في لسانها قال لا خير فيها فهي في النار، ضيعته. وحديث إذا خلى في محرم الله انتهكها جعل الله أعماله هباء منثورا، ضيعته. نعم ضيعته، ما أظهرته، ما بينته هالقد جلي واضح
إذا أنا بدي أصلي وأصوم وحج وزكي، وأنا إذا خلوت في محارم الله أنتهكها والله ينسف أعمالي، ليش أنت واقف على المنبر وتكلمنيش على هذا الموضوع؟ لماذا أنت جالس على هذا المنبر للأجار؟ يعني إلا من بدل وغير وتاب وآمن وأخذ محمل الجد، هذه الأحاديث. ثم إذا أنت متمسك في حديث، عشان نبين إحنا وين واقفين يا جماعة، يا جماعة هذه الأمة لازم تنهض، والذين يقودون السفينة هذول هن اللي بدي يقلبوها. نعم، هن اللي بدي يقلبوا السفينة. أعتذر، هذا هو حالنا، هم الذين سيقلبوا السفينة، وإن شاء الله لا يستطيعوا، باستغفارنا لن يستطيعوا. احنا إن أيام داولها الله جل في علاه واضحة جلية، عندما على شأن فرعون، على شأن ألمانيا، كل الأمم التي علت وتجبرت وبطشت البطش الكبير وقتلت المستضعفين عندها، قتلت المستضعفين عندها. فرعون قتل المستضعفين عنده، هتلر قتل المستضعفين عنده، وهذول عمالين يقتلوا المستضعفين عندهم، مش دولتين ببعض. وصلت انه هنا تقتيل للمستضعفين، هنا يأتي التدخل الرباني. لكن الله يظهر ويبين الآيات العلو الكبير، وإنه لا تزال طائفة من أمتي على الحق فستراها. الآن صارت واضحة، يعني الآن الأمور عمال تتضح، وترى إنه كثير أمور عمال تنجلي، ولازم إنه يعني الواقع يلامس القرآن. ماذا قال الله جل في علاه في كتابه عن الأحداث هذه وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكيف إنه يعني بده يكون في تمكين وإحنا غافلين. ما هو القرآن بين إيدينا، ما إحنا مش على زمن الرسول عليه السلام ما كانش فيه قرآن ولا فيه توجيهات ولا فيه حديث، عشان نفهم شو الفرق. القرآن بين أيدينا، كتاب الله بين أيدينا. إذا كان في فهم خاطئ في حقبة زمنية بسبب مشايخ تعنتوا، سيزيلها هذه الحقبة الله، ويأتي بقوم آخرين يبينوا حقيقة الدين، كيف نعبد الله، والله سيعلمنا. واتقوا الله ويعلمكم الله، مش فيش حاجة شيخ يعلمك. لما تتقي الله والتقوى تأتي في سورة البقرة، الله بيعلمك ويفتح عليك. ما هو إذا الشيخ ضال كيف بده يعلمك؟ إذا عنده لم يثبت إنك أنت تستغفر تكثر، لم يثبت عنده هذا، فلا يريدك أن تستغفر، ولا يريدك أن تكثر بسورة البقرة التي هي ستربيك بفضل الله. فكيف التربية وكل القصص التي تأتي بها وتنشرها أمامهم؟ لا يؤمن بها، لن يؤمن بها، يا إما أنه هو مأجور، يا أنه يعني في على أعينهم غشاوة. لازم إحنا نحط الإصبع على الجرح ونقول من هو الآثم هنا، الذي أخذ على عاتقه الدين، أهو وظيفة مع راتب، أم هي تبارز مبارزة بين الكبار، أم إنك أنت بدك تقود الأمة إلى الطريق الصحيح؟ بين لها عيوبها وتبصرها في عيوبها وتقول لها هذا هو العيب. ما تقول لي إنك أنت عليك أن تترك الإباحيات، لا أستطيع أن تركها، أنا لا أستطيع، ولا أستطيع ترك التدخين، وأنت بتعرف إنه الناس تنفق مليارات وتبكي تريد أن تترك التدخين. شو حلك؟ أين الحل؟ عندما جئنا لك بالحل 4 مرات سورة البقرة عبت علينا هذا الأمر، والرسول صلى الله عليه وسلم أطلق القراءة، هي مدة لربما شهرين قراءة سورة البقرة 4 مرات، ثم تشلح كل هذه السقطات تقريبا 2 3 4 مش مهم، لكن مش كل العمر. أنت سترى العجب كيف يتغير الحال معك، كيف تتبدل أولوياتك، كيف تترتب أمورك في 4 مرات سورة البقرة. لأنه عندنا قصص لحفظ لكتاب الله، وعندنا قصص لمن عاش مع سورة البقرة سنين طويلة، 10 السنين، ولكن لم يتغير الحال بالضبط
فقط عندما أخذوا سورة البقرة 4 مرات. وكأن الله جل في علا عندما قال لإبراهيم خذ 4 من الطير، والطير وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم البقرة وآل عمران كأنهم فرقان من طير صواف. فبال4 مرات تحيي أمة، تحيا أنت. على كل حال مش هذا موضوعنا إنه إحنا في بشارات بتبين عملت يعني الصورة، يعني إذا بتطلع عليها من ناحية سياسية، من ناحية وتلك الأيام ندولها بين الناس، أحاديث رسول الله، أحاديث الخلافة، كيف تكون الخلافة على منهاج النبوة ثم خلافة على منهاج النبوة، كل هذا الحديث عمال يعني يمشي معا، فيش تضارب. ثم في آخر الزمان لا ندري كم هو آخر الزمان، الله أعلم. وطبعا كمان في حديث لرسول الله قال يبعث الله لكم على رأس كل 100 عام رجل يجدد لكم أمور دينكم. يعني إذا الخلافة العثمانية هدمت ب1924 فنحن اليوم 2024، فهي 100 عام، الله أعلم من يكون المجدد، أو كمان شوي أو بعد شوي، الله أعلى وأعلم من يكون المجدد. لا نسمي ولا شخص بأي شيء، ولا أي شخص بأي شيء، لا مهدي ولا ظنا، ولا حتى يظهره الله على الناس كلها. مفهوم؟ وكيف أنتم إذا نزل فيكم عيسى بن مريم وإمامكم منكم، يعني الحاكم منكم مسلم، نعم، وعيسى ينزل عليه. فإحنا الأمور بدأت في الاتجاه الصحيح مع الاستغفار وفقط مع الاستغفار. طبعا الاستغفار يعني توبة، رجوع. بدنا يعني ثقة في الله، ثقة في دين الله، ثقة في أحاديث رسول الله. بدأنا ننتقل من علم اليقين إلى عين اليقين، آيات حسية كما كانت عند رسول الله. نعم، حقيقة التوحيد، حقيقة فهم التوكل على الله، دعوات مستجابة، نعم نسأل الله فالله يستجيب. أمور عمال تتغير معنا، عمال نرجع إلى الثقة في الدين، نراقب أنفسنا في كل صغيرة، لأن الله عندما أعطانا، فعندما أسأنا الأدب بقليل سحب كل شيء منا، فقلنا يا رب يا رب يا رب. بالأول كانت خربانة، أي هي جاي من الإباحيات، أو اللي هي جاي من الربا، ولا هي جاي من قطيعة الأرحام، ولا من الغيبة والنميمة والسب والشتم والعري والأعراس والرقص والغناني والتكشف، ما كانت مش عارفين منين نمسكها. فبينا هذا الأمر بفضل الله، والآن أنت على بينة من أمرك. أبشر خير أخي الكريم، أبشر، الأمور عمال تصير في طريق واحد. نحن لا نقول هذه الأمة التي تحت العقاب مثلا، لا، الناس التي في الحروب، الناس التي تحت القصف على أوجه عدة، مش كلهم ملائكة ومش كلهم مجرمين، منهم من هو صابر محتسب مؤمن تقي ويرى الصورة جميلة أمامه رغم كل الدمار، ومنهم من يرى إنها لم يبقى من الإسلام ولا شيء، ومنهم من يكفر والعياذ بالله من نفس الناس. لا تقول كلنا، إيش كلنا؟ كل واحد على قدر تقواه، على قدر قربه من الله. كمان مرة لازم نفهم إن حافظ كتاب الله كمان يعصي الله، كمان يعصي ويتفنن في معصية الله. نزلنا قصة أخ لنا كان عنده قرض ربوي فحاربه الله في أولاده، تعطلت أمور أولاده، لكن إن تاب، نعم، لربما تظن أنك حفظت نفسك كتاب الله. والذي يذهب إلى صلاة الفجر إذا ظن إنه هو الذي يذهب بقوته وشطارته فهو مشرك يحبط عمله. لازم نعرف إننا نحن كلنا نخطئ بالليل والنهار، وعلينا نكون عباد لله، نتلمس مواطن المغفرة والاستغفار، نستغفر الله ونعظم الله ونخاف الله. إحنا مش أصحاب، إحنا والله مش صاحبك، مش بتفعل شو بدك. كل اللي علموك إياته عن الذنوب غلط، كله غلط. والله لو كان فيه 1% صح إنك أنت بلاء والذنوب يغفرها الله، والله ما كنا في ذيل الأمم. فعشان هيك
كل اللي علموك إياه عن الوضوء صح ولربما حتى، وعن الزواج وعن الحج وعن أركان الحج والصلاة وكل هذه والمعاملات لربما كمان مش كلها، الله أعلم. الله أعلم. عندما يعود رجل رباني ماذا سيعيد لنصابه للحق، الله أعلم. لكن كل الذي علموك عن العلاقة بينك وبين الله 99% منه غلط، لأنه لو كان صح هي الأحاديث صحيحة يعني، بس كيف نطبقها فيش، ما في. ولا كان صوته واطي منخفض، من كتم علم ألجمه الله بلجام النار يوم القيامة. فالذي كان يعرف وساكت وضابب علمه لنفسه، يعني مثلا من عاش سورة البقرة وجد منها ما وجد ولم يخرج، هذا كاتم لعلم، هذا كاتم لعلم، وهذا سيعاقبه الله. طب ليش أنا أكتم علم لما أنا تغيرت أحوالي بالاستغفار؟ ما أنا ما تركت عبادي إلا عبدت الله فيها. وصلت الفكرة أن نحن على مفترق مهم جدا. كلما لما بتشوف واحد ماسك مسبحة، نعم مسبحة، خاتم التسبيح، إذا سألته وقال لك أنا أستغفر، أبشر خير. بالاستغفار أهم شيء، نعم الذكر كله، لكن الاستغفار فيه التمكين. الاستغفار لا يعذب الله مستغفر، يعذب الحافظ والملك والعالم، يعذبنا جميعا إلا المستغفر، استثناها الله. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وهم لا يزالوا يستغفرون، يعني مش استغفروا زمان ووقفوا أو استغفروا، لا، هم لا يزالوا مستغفرين ولا يزالوا. من لازم الاستغفار جعل الله لهم من كل ضيق مخرج وكل هم فرجا ورزقهم من حيث لا يحتسب وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، يعني ملازم للاستغفار. فلا يأتي لك واحد يحدد لك الرسول عليه الصلاة والسلام كان يعني يستغفر 100 مرة. الرسول عليه الصلاة والسلام كان يستغفر في كل مجلس، الله أعلم كم من مجلس، وأكثر ما ورد أنه ذكروا الصحابة أنه كان يستغفر، فهو من المستغفرين وهو مستجاب الدعاء. هو يعني وكأنه ماخذ بالأسباب عليه الصلاة والسلام، بما أنه غفر له ولا ينطق عن الهوى، ولكن الله جل في علاه لأنه عنده سنن، فالرسول عليه السلام يطبق سنن كمان، تنطبق سنن الله على أنبيائه وعلى أوليائه وعلى عباده كلهم. فإذا كان في الرزق والمال والقوة والعلم والفهم وكلها يأتي بالاستغفار، فالرسول عليه السلام كان واحد منهم، سيد المستغفرين، معلم البشرية الاستغفار، فكان يطبقها. لكن انت يعني مسكت لنا 3 استغفارات بعد الصلاة، والله ما كنا نستغفر ولا شيء، يعني يمكن بالأسبوع 3 استغفارات، 3 بالأسبوع يمكن أو هيك، وانت يعني بتقوم أستغفر الله أستغفر الله، الله أعلم بتقولها ولا بتقولهاش، مدركها ولا غير مدركها، يعني مش من باب إني أستغفر الله يعني كلمة تقال كانت، مش عمال أطلب مغفرة فيها، خلاص أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله هكذا، يعني القلب يرتاح إلها ولكن مش قصدها. أظن إني أنا بينت إنه إحنا في مرحلة مهمة جدا. المستغفر لا يعذبه الله، وقد نجى المستغفرين الله من الزلازل، من أمور عظيمة نجاهم، قضى عنهم ديونهم، شفاهم، أعطاهم كل شيء الله جل في علاه. والمستغفر الجديد خلي استغفارك، أنت جئت لتبلغ آية، نعم منعك الله، أرادك أن تبلغ آية، فعيش الآية أخي الكريم. انسى الدين واستغفر الله، وعد الله سيقضي دينك متى شاء الله. لما أنت بتنجح في الامتحان أنك تصير مبلغ عن رسول الله، قد يرفع الله عنك كل شيء، قد يرفع الله عنك كل شيء إلا الدين الذي أنت جئت لأجله. ليش؟ لأنك أنت مش فاهم شو الله بده منك. جماعة، المداهنة والطبطب على أكتاف المشايخ الذين لم يؤدوا الأمانة كما ينبغي، حتى لو كان كلامهم كالعسل، ولكن لا يؤثر بالمصلي الذي عندهم ويأخذوه إلى العمل،
هذا والله النفاق بحد ذاته. كل صاحب منبر لازم يتفقد مصلين اللي عنده شو وضعهن. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. لا، الآية الأخرى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. تفقد المصلين عندك يا شيخ، لازم هذه تنطبق عليهم. علمهن، بين لهم لماذا هم هكذا مديون مكروب مهموم. طيب كيف بده يخلص من السقطات؟ سورة البقرة يا شيخ تحلق له السقطات. إذا غابت عنك الحكمة ضالة المؤمن، عيشها، لا تقولها على لساني قبل ما تعيشها، لأنه بينفعش. ما بينفع تأتيني بورد وتقول لي دل الناس عليه. لا يمكن إني أدل الناس على شيء لم أعيشه. هذا الذي ضيع الأمة. جئت بقصة لم تعيشها ورميتها علينا، ما عرفناش نعيشها، فقدنا الثقة في هذه القصة والحديث الذي من ورائها. لا تأتي للناس وتقول لهم في ناس تستغفر 30,000 حل الله مشاكلهم. انت ائتي استغفر الله حتى يحل لك مشاكلك، ثم اخرج قول أنا استغفرت. نعم اخرج. اليوم يعني شاب من المشرفين الذين عندنا في جروب الواتساب يعني عاش ويلات الأصحار وتنقل بين الرقى وذهب وعاد سنين، فعندما يسمع فلان يتكلم عن إني كذا وكذا وكذا، قال أنا أتكلم مما وجدت مما عشت، فهو عاش ما أعيش وأنا سأدله كيف يخرج من هذا الأمر. قال له مشايخ كبار توجهت إليهم ما تكلموا حرف عن الاستغفار، وكان الخلاص بالاستغفار، إن الاستغفار عصا موسى. سبحان الله. فأما بنعمة ربك فحدث. كم ستتكلم عن الاستغفار؟ نعمة واحدة نتكلم عنها حلت كل مشاكلنا بفضل الله، حل الله لنا فيها كل المشاكل. زمان الربط على الأكتاف لمن لم يؤدي الأمانة، هذا خيانة للإسلام، هذا خيانة للمسلمين، هذا خيانة والله. وإن على علمه ولم يغير في هذه الأمة فوالله سيحاسبه الله. على الجميع يحمل محمل الجد يبحث لماذا الأمة في ذيل الأمم. نعم، أحاديث رسول الله وآيات في كتاب الله على علو بني إسرائيل، على وتلك الأيام ندولها، كله سيتحقق معا كلياته مع بعض. إذا بتجمعوا مع بعض تجد الصورة صحيحة، والمسلمين سيقودوا هذه الأمة بتوبتهم ورجوعهم. ليش؟ لأن الله فتح عليهم فوجدوا من الاستغفار. مش ذكر جميل، الاستغفار مش ذكر جميل، مش إنه ذكر يلا أذكار أذكار أذكار. هي الدنيا حسنات وانت غرقان عمالين سرقوا ثرواتك، ما خلوا إشي معك، سلطوا عليك الدنيا. الذي يحكمك هو ليس منك، ما هو الله اللي سلط. لنفهم، الله اللي سلط كل إشي عليك. فإن أنا تبت رفع الله عني أنا كل شيء، وإن أنت تبت رفع عنك كمان. وإن هو تاب وإن تبنى بلد واحد سيرفع الله عنا، وتنعم هذه البلد في نعيم ما بعده نعيم، وسيمكن الله لها وسيعلو أمرها وشأنها. نعم، سيكون الله جل في علا رب راض غير غضبان. أبشر إخوتي الكرام، إذا الاستغفار عمال ينتشر أبشر. الاستغفار بالتحديد، مش معناه مش صليش، مش تفهمني غلط. لو خيروني كمان مرة بين إني أحفظ كتاب الله وهذا شرف عظيم، وإني أكون معلم للشريعة وهذا كمان شرف عظيم، أو أكون أعيش آية وبلغها، سأختار بلغوا عني ولو آية. بالآية ستحيا أمة
في حفظك لكتاب الله ستحيي نفسك. إن صنتها ولم تبدل، كما قال الله جل في علاه: لما حفظت يا عبدي؟ قال: فيك يا رب. قال: لا، بل يقال وقد قيل خذوه فجروه إلى جهنم والعياذ بالله. قد يكون من باب الرياء، قد يكون بطفل صغير حافظ كتاب الله وبعدين بطل يعرف شو يساوي فيه، ما فيش عنده حقيقة إيمان، ما في عنده حقيقة إيمان، ما في عنده ولا حقيقة لا شيء. أمي مهزومة في ذيل الأمم، مدجوني مكروبة إندان. شو بده حافظ؟ ايش بده حافظ هذا؟ يعني هذا الشاب الصغير ايش بده حافظ في القرآن؟ كيف بده يكون خلق القرآن؟ كيف بده يدب على الأرض بالقرآن؟ كيف؟ لازم تتعلموا سورة البقرة لأنها هي الحافظ بفضل الله للدين. فنردد سورة البقرة، نعيد سورة البقرة ونحفظ القرآن، لأنه لباس التقوى هو سورة البقرة. عندما نعطي الأشياء الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة يا حافظ كتاب الله ويا شيخ ويا إمام ويا عالم ويا كلكم. وتركها حسرة في كل الحياة، لكن لما بتفسر أنت كيف بدك وبتقول اللي قراها وتركها حسرة لأنك ما قريتها. لو انك كنت تقراها بتعرف قديش بدها تغير من مفاهيم عندك، وقديش بدها تغير من اولويات عندك، وقديش بدها توضح لك الصورة على الذي يدور من حولك. وهل انا مستعجل انه يصير التغيير؟ لا والله، ما بهمني، انا مغير عندي الامر. انا اعيش بفضل الله بكهف رحمة الله. فاللي بده يغير يستغفر. الله لا يعذب مستغفر حتى بالنظر، حتى بالفهم، ولا بشيء. أنا أبكي على أخي وأبكي على هذاك، لكن أنا أبكي عليك إذا بدكش تفهم شو معنى كلمة استغفار أكثر، لأنه لا يمكن يغير حالك بدون الاستغفار. لا يمكن أن يغير الله أحوال الأمة إذا لم تمسك المسابح وتستغفر: استغفر الله استغفر الله استغفر الله، وتكون كما كان قوم يونس. وعلى المشايخ أن ينهضوا، هم أصحاب منابر، هم أصحاب منابر، نعم هم أصحاب منابر، وفي عندهم الناس بتحبن، وفي هن بيأثروا بناس ويقولوا: يا ناس إحنا لربما كان في عنا غلط خطأ بعدم تقدير ما معنى الاستغفار. اجمع كل آيات الاستغفار واقرأها يا أخي قراءة جديدة، سترى الرحمة والتمكين والقوة والعزة كلها في آيات الاستغفار، والمطر والرحمة والمال يعني كان يعني حسن البصري يعني لما قال هذه الأحاديث نريد المال قال بالاستغفار، الولد بالاستغفار، المطر في الاستغفار. يعني هو كان يعني ليش ما حملتش الأمر محمل الجد وعشت هذا الأمر؟ وابن تيمية عندما قال: كنت إذا أشكلت علي مسألة أستغفر الله 1000 مرة فيفتحها علي. على كل حال الموضوع هو أولا وآخرا يعود أمرك عند الله، أمري وأمرك عند الله. على قدر ذنوبك تفهم. تعرض الفتن على القلوب عودا عود كعود الحصير، فأي قلب أشربها تنكت فيه نكتة سوداء حتى تصبح هذه القلوب سوداء مربادة كالكوز، يعني كوب مشقلب، كالكوز مجخية، لا يقر معروف ولا ينكر منكر. ستسمع كلامي وترميه عرض الحائط، لأنه من كثر الفتن، من كثر الرياء، من كثر الأنا، ومن كثر حب الشهرة ما عدت تقر معروف ولا تنكر منكر. وقد قال: الحكمة ضالة المؤمن، فأنا وجدها فهو أولى بها. وجدت أن الاستغفار يغير أحوال الناس، يشفي الأمراض، يرفع ناس ولدت مع ربو يشفيها الله. إيش كان يتعذبوا يشفيها الله. أنت مش أهل الحكمة، أنت خذ الأمر، وعندما تأخذ سورة البقرة ستفهم الحكمة، ستفهم أنه العقاب كان للوالدين وهو صغير، وعندما كبر
فهذا الولد كما كان في سورة الكهف، عشان تفهم شو الحكمة من قراءة سورة الكهف. هذا الولد لما كبر، لو انه الله لم يمسكه في هذا المرض لعمل الأهوال، لكن الله أخذه حتى شفاه بالاستغفار، فكانت طريق الاستغفار هي الرحمة عليه، وإلا كان كبر وكان كفر أمه وأبوه، وأمه وأبوه كانوا في ضلال، فالله عذبهم في هذا الولد. لما أنا عندي ولد صغير مغلبني وأمراض وأسقام ومستشفيات، فالعقاب علي، العقاب علي أنا الكبير، وعندما أنا أتوب يرفع الله فيشفى الولد. ولكن إن بقينا هكذا مش عارفين، الولد لا يشعر بما أنت تشعر، يشعر أقل بما أنت تشعر، لكنك تتعثر أحب رغم البكاء ورغم الألم، لكنه عندما يكبر هو إذا ما تاب سينتقل العقاب إليه. نعم، ستفهم الصورة بعدين إن شاء الله، سورة البقرة بإذن الله تفهم الموضوع أكثر. وصلت الآن؟ إذا أنا كنت زكيت شخص على قصة مهدي ولا مهدي، أنا لا أزكي أي شخص أبدا أبدا، أنا ما عندي تواريخ لأي شيء، لا أبني كلام. كنا قد بنينا في الماضي بعض رؤى، وهذا الرؤى كمان لا ندري الرأي وحال الرأي وكل هذا، ما لا نبني ديننا على رؤية. الحمد لله رب العالمين، نستأنس بها وهي جميلة وقد تدل على أشياء كثيرة. نعم، هناك من البشارات الرؤى. نعم، ذهبة النبوة لم يقل إلا المبشرات، قالوا من مبشرات رسول الله الرؤيا الصادقة يراها المؤمن أو ترى له، فهذه أمور تخصنا نحن يعني. نعم، هناك في رؤى عامة، ولكن هذه الرؤى العامة يعني لازم تيجي للملوك والأمراء، وبالأخص الذين يعني هم أصحاب النفوذ. ليش؟ لأنه فرعون رأى رؤى، وملك الذي كان على زمن سيدنا يوسف رأى رؤى، هو الذي رأى رؤى وبدأ يبحث عنها. فإني أنا أجي أشوف رؤيا أنه بده يصير في دمار مثلا في دولي، واروح عند الملك، والله بقطع راسي الملك ولا بيستقبلني. أما هو إذا رأى الرؤيا وتكررت علي، الملك هو الذي سيأخذ الأمر محمل الجد. فهمنا؟ الرؤيا العامة سيراها، والخاصة حتى لو كانت سيراها الأمير أو الملك نفسه، هكذا كانت. أما إذا رؤيا بتخصني، هذا إشي بخصني أنا، فهذا بتعلق فيه. ومش ممكن ان الله يفضح العبد اذا انا دارو عند فلان ويفضحني، هذا لا يقبله الله. اذا بدي ببعث لك رؤيا على ظاهرها، لكن الشيطان يعبث في هذه الرؤى وبيبدا بيعبي لك اياها رموز، وبتذهب هنا وهناك ويفضحك فلان. يعني عندي المعبر يفضحك في هذا الكلام. ما بينفع انه يعني بالاخر تطلع الرؤيا مثلا انه الرؤيا بتقول انا مش عارف شو معنى مغزى الرؤيا، ما انا ماخذ الرؤيا عند معبر، وبالاخر الرؤيا تعبير الرؤيا اني انا زاني، يعني انا الله فضحني عند فلان. ايرضى الله هذا؟ لربما الله بين لي اني انا والعياذ بالله زاني، بين لي اني انا عمال ازني مثلا، فانا ارتدع الي، يعني على ظاهرها. هذا والله أعلى وأعلم. أبشروا خير بالاستغفار، أبشروا في أن أموركم ستتغير، أبشروا أن الأمة ستتغير، أبشروا أن الاستغفار ينتشر. وهناك دعوة كمان للقنوات التي يعني لعبت دور هدام في المجتمع، والآن وجدت ضالتها أنه عن جد الاستغفار يستحق أن ننشره، فسيرفع الله عنهم هم أنفسهم كل الماضي الذي ضللوا الناس فيه، يبيعوا كلام وكلام وكلام، لأنه ما فيش بدون محتوى، بدون يعملوا فلوس. ورزقك قد كتب الله في بطن أمك. والله لو فتحت 1000 قناة إلا إلك لن يأخذ منه أحد ولو حبة رز، لكنه محبوس بسبب ذنوبك ومهدور لهذه الذنوب، ولا ترى بركته لكثرة ذنوبك. عندما تتوب إلى الله وتلزم الاستغفار والتوبة والرجوع، سيأتيك الرزق من حيث لا تحتسب، سيأتيك من كل مكان. رزقك هذا رزقك. نعم، كما كتب أجلك كتب رزقك. لو أن أحدكم فر من رزقه كما يفر من الموت، لتبعه رزقه كما يتبعه الموت. الله أعلم. هيك الحديث.
فالرزق لك، ما حدا يصيبه. انت عطلت في ذنوبك. ان احدكم لا يحرم الرزق بذنب يصيبه. لكن بس ملاحظة على الامم كيف تزول الامم؟ انما الامم اخلاق، اذا ذهبت اخلاقهم ذهبوا. طلع على اخلاقنا احنا المسلمين، احنا اسوأ الناس على وجه الارض صراحة. يعني لا، اذا انا بدي اقول الا من رحم الله، بدك تفوت حالك يعني رغم انف الجميع انك انت واحد من هذولا الا من رحم الله. احنا كلنا ساقطين. والله لا نزكي ولا واحد، بل الله يزكي من يشاء. إلا من رحم الله، هاي بيستعملوها وكأننا نحن كلنا من رحم الله. لا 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 لا، انت واحد منهم، بلش صلح. والله لو كنت شيخ وكنت عالم، انت واحد منهم، بلش صلح. إذا ما فيش عندك حل لهذه الأمة، والأمة ضايعة وانت فقط عمال تتكلم وتنظر، الأمة ضايعة، سيحاسبك الله. ليش ما جلستش كما جلس ابن تيمية يستغفر عسى الله أن يفتح عليه؟ ليش الأمة ضايعة وكيف الحل؟ هل كنت تتفكر بالليل وبالنهار؟ طيب الذنوب، ما أنا بقول لك لا أستطيع أن أترك الذنوب. نفس أمارة بالسوء، وشيطان يأمر بالفحشاء، ودنيا مغرية، وعري وتكشف وغريزة. كيف بدك إياني أستطيع؟ شيخ، سورة البقرة تحلق كل هذا، تعيدك إلى الفطرة السليمة، تعيدك إلى القوامة، تعيدك إلى الصحيح. نعم، تربي وتكبر فيك هذا الواسع الإيماني. نعم، سورة البقرة، لكن أكثر. واخرج من دائرة ثبت ولم يثبت. احنا لما قلنا لفلان عيد ميلادك هو وردك. أعتذر يعني. لو مررت على الأحاديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم لرأيتها أنها كلها تتحقق. ما في حديث قيل ولم يأتي زمانه فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. كل هذه الأحاديث تتحقق، وأحاديث العلو وآيات العلو بني إسرائيل بده يتحقق. وتتداعى عليكم الأمم ستتحقق، لا تزال طائفة من أمتي سيتحقق. وما في تضارب بينها، من هون ومن هون ومن هون، وتلك الأيام نداولها بين الناس. وكيف دمر الله الأمم التي استعلت على المستضعفين عندها. فهمت؟ مش الأمم التي يعني المستضعفين عندهم. بني إسرائيل كانوا مستضعفين في ألمانيا، بني إسرائيل كانوا مستضعفين عند فرعون، والفلسطينيون مستضعفون عند بني إسرائيل الآن رغم هالكثرة إلا أنهم مستضعفون. فتلك أيام نداولها بين الناس. نعم، والآيات تتجلى وكل ماشي. سبحان الله، لازم الواحد يكون عنده بصيرة إنه العلو ماشي والتسفيق قائم والتنكيل قائم وكل هذه الأحاديث. لكن هناك نور يسري في الأمة ألا وهو الاستغفار. هناك نور يسري عندما تجد قنوات لها آلاف المتابعين تقول لك أنا سأتبع هذا النهج الجديد وسأتبنى الاستغفار وأنشر فقط استغفار. يعني وسورة البقرة بلغوا عني ولو آية. ونحن ندعو الجميع، وكل من كان ضايع يعني ضاع بالعلوم الطاقة وهكذا ظن إنه هذه العلوم ستأتي بالخير للأمة مثلا، وتكشف له أنها كلها كفر وشرك، فهي كفر وشرك طبعا، ويريد أن يتوب إلى الله ويلحق بنا، عليه أن يمحى هذه الخزعبلات التي كان يسوقها من قناته
ونحن سنمده بالحلقات الجديدة التي تنزل. وفي موضوع إنك تأله من أضل الناس سيحاسبنا الله عليه. الذي بالغلط طب إنه يكون يعلم دين يروح يعلم شيء آخر، يعلم لغة عربية، جغرافيا، طبيعة، رياضيات، يذهب إلى مكان آخر. نعم، الموضوع مش إنك تعلمني فقط كيف أتوضأ، الموضوع علمني العزة والكرامة. كيف؟ قل لي ذنبك هو الذل، كيف أترك الذنب؟ بدك تعيش. طب أنت ما كنتش عارف، الله فتح علينا وبينا لك، طب خذه وعيش. ما هي الأيام ركاض، يعني 4-5 أشهر بتصير تعرف شو معنى كلمة استغفار. يأذن الله لك أن تبين للناس شو معنى استغفار وتقرأ سورة البقرة. أنت بتقرأ أقوال فلان وفلان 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 وأنت من بيني واضحة، واتقوا الله ويعلمكم الله. ما أنت القصص عمال تشوفها بالآلاف. كانت عندنا قصة للخباز مع الإمام أحمد من سنين طويلة على زمن الإمام. طب اليوم عندك آلاف القصص، بكفيكاش إنك تحمل الأمر محمل الجد، ولا بدك ينزل عليك وحي يقول لك غير المسار؟ على كل حال كما قلت، التغيير قادم بعز عزيز أو ذل ذليل، والطريق هو الاستغفار. واتقوا الله ويعلمكم الله، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. نعم، الله جل في علاه هو الذي سيتولى الأمر، وسيتولى أمرنا وأمر المؤمنين إن شاء الله، وسيرفع عنا هذا الذل عندما نتوب من ذنوبنا. وبلزوم الاستغفار لا يعذب الله مستغفر، وبلزوم الاستغفار سيمكن لهذه الأمة. نعم، التمكين سيأتي مع الاستغفار. ولا تقوم الساعة حتى تعود بلاد العرب مروجا وأنهارا بالإستغفار. بالاستغفار بدأ المطر في كل مكان، سبحان الله، صحاري يمطرها الله، والحمد لله رب العالمين. سيزداد هذا الأمر وإن شاء الله خير. هذا درس استثنائي جلدت فيه، بيطلع لي أجلد للذين لا يريدوا أن يبدلوا، للذين يتهموننا أننا يعني ثبت ولم يثبت، وسيبقى هذا الكلام ثبت ولم يثبت. هؤلاء هم الذين نحاربهم ولا يمثلونني ولا بحرف. أنا عندي كتاب الله وسنة رسول الله، ولن أزيح عن هذا الأمر قيد أنملة، ولن أزيح. قال رسول الله ماذا قال؟ سأفعل. اقرأوا البقرة فسأقرأها قدر المستطاع. قال الزموا الاستغفار فألزم الاستغفار قدر المستطاع. والموضوع بلغوا عني ولو آية، سأبلغ آية، والله الفضل كل الله أن بلغت آيتين، سورة البقرة والاستغفار. عيش أنت آية أخي الكريم يا شيخنا، وبلغ أنت كمان آية. وهكذا نعرف أحاديث رسول الله الصحيحة من الضعيفة. لما منعيش الحديث ونعطيه حقه بأن نعيشه ونطبقه بالليل والنهار، عندما لا يأتي أكله كما مكتوب عن الحديث نعرف أنه ضعيف، ما كان لم يرويه رسول الله. أو الضعيف يا إما قال رسول الله يا إما لم يقل. فإن قال لازم يتحقق ما قال، وإن لم يقل فلن يتحقق، فبنعرف خلص هذا الحديث ضعيف، انتهى موضوعه. وإذا ضعيف وتحقق فهذا صحيح، خلص صح. نضلنا احنا بهذا التيه لو انت لما بتعيش الأحاديث تعرف حقيقة الحديث صح. عشنا الاستغفار، لازم الاستغفار، فأعطانا الله التدريج الذي في سورة نوح بالعطاء. استغفار، فقلت استغفر ربكم إنه كان غفارا، غفر، يرسل السماء، أرسل السماء مدرارا، يمددكم، أمدنا بالمال، وبعدين البنين، أجت البنين، وبعدين يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، وتبدل الحال والوفرة وكل شيء بالترتيب. بالترتيب، ما سبق شيء عندي أنا شيء، ما سبق شيء أي شيء. كيف جاء الترتيب جاء العطاء. الترتيب الذي في القرآن في سورة نوح جاءني والله هكذا. أقول قولي هذا، والله الحرقة على هذه الأمة أكبر من إني أحترم يعني من لا يريد أن يأخذ بالحكمة ضالة المؤمن. الحكمة ضالة المؤمن، فكل واحد
وجدها ويريد فهو منا ونحن منه. نعم. والذي يأبى، نعم، الذي يأبى لا يريد أن يغير ولا يبدل، ماسك راسه ومفكر إنه مؤلف له كتابين هو خلص بده يستعلي على الأمة ويتسلط على رقابها ويمنحها عن الخير، فوالله هو ليس منا ولا نحن منه. نعم. والحمد لله رب العالمين، نعرف ديننا، نعرف كيف نصلي، نعرف كيف نصوم، نعرف كيف نحج، نعرف كيف نتزوج، نعرف كيف نحج، كل شيء الحمد لله رب العالمين. باقي مش عارفين كيف نتعامل مع الله، مبينا بفضل الله كيف نتعامل مع الله، وأين هي مواطن الاستجابة، ولماذا لا يستجيب الله، وكيف نعرف مفهوم الرزق، وكيف نفهم مفهوم إن كيف أنا أخلص من هذه السقطات وأنا لا أستطيع. نعم، إنها سورة البقرة ستربيك سورة البقرة. نعم، كأنها قرص دواء يجلي كل هذا الرأس، يخلصك من كل الخزعبلات التي في رأسك وكل الظن، وستكون تعيش حقيقة ملموسة، والفضل كله لله. والتقوى في سورة البقرة، عندما تتقي الله الذي سيعلمك هو الله، واتقوا الله ويعلمكم الله. بدي تعليقاتكم، من وصل إلى هذه الجملة فليكتب تعليقاته. ماذا وجدتم؟ ماذا يعني هل استفدتم؟ هل بينت انه المسار القرآن والاحداث التي على الارض، وهذه الحيرة، زمان يبقى فيه الحليم حيران، ما الذي يحدث مع سورة البقرة؟ فيش حيرة، فيش حيرة. سورة البقرة الذي اكثر وعاش معها ستكون له بصيرة بين امور واضحة باذن الله تعالى، واضحة. و يعني انا اذا بتعصر الم على العري الذي هو نصف المجتمع. نعم، النساء الكاسيات العاريات نصف المجتمع، هاي وراها زوج، وراها ابن، وراها ام، وراها اخ، وراها ناس كثير. فهنا العقاب يستمر ويستمر ويستمر. هذا الذي اتعصر عليه، وهذا السبب الذي نحن فيه. عسى ان يفهموا بناتنا يغيروا، لكن الامر يعود الى الله. عندما نكثر نحن الاستغفار سيقلب الله كل شيء. كما دونوا بنات النساء ازواجهم تركوا وارادوا الطلاق، لكن عندما لزموا الاستغفار رجعوا ورجعوا افضل مما كانوا. ان شاء الله بغير. تعليقاتكم، اعتذر على الاطاله، هذا الدرس استثنائي لانه لازم كنت من زمان ابينه صراحه. الامور مش سايبه عند الله، الامور مش سايبه، الامور يجليها الله، وعوده تتحقق، وعد تلو الوعد. نعم. لو أن أبو لهب أسلم لخرب القرآن، لكن الله يبين كل شيء. فعندما تمر على هذا الحديث لتتداعى عليكم الأمم، سترى أنها تتداعى علينا، وإن الله قد نزع المهابة من صدورهم منا، وإننا لا قنية مي لا نستطيع أن ندخلها. أمورنا عجيبة، والأمور عمال تتضح، والأمور تسير في نفس الاتجاه الذي خطه القرآن وخطه الله جل في علاه في كتابه وفي سنة رسوله. كل ماشي في الترتيب، كل ماشي في الترتيب، صورة واضحة. انت مديون مستعجل يتغير الحال، فلان مديون بده يخلص من هالدنيا، وفلان مش ملاقي عريس بدها تتغير. لا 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 لا، عندما تعرف الله سيتغير كل شيء. عندما تعرف الله بكثرة الاستغفار سيأذن الله لك أن تعرفه. يلا نعيش معرفة الله، نلزم الاستغفار. ليش؟ ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، من أحببت كنت سمعه الذي يسمع به، بصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولا إن سألني لأعطينه، وإن استعاذني لأعيذنه. هنا يعطي الله ويستجيب الله، لكن بدك أخلاق، والأخلاق لن تأتي بدون سورة البقرة. نعم، حتى تكون مرآة لدين الله، الظاهر والباطن نفس الشيء. على الملأ وفي الخلوات نفس الشيء، ما بتتغير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعليقاتكم مهمة على هذه الحلقة لأنها استثنائية. تعليقاتكم مهمة، مش رايح أفصل في قنوات جديدة، ما فيش عندي لا مهدي ولا أي شيء، لكن هذا حديث صحيحة سيأتي زمانها. وأبشروا
بالاستغفار، بالتوبة. عندما ترى الناس عمال تستغفر، مش عمال تسبح، تستغفر مش تسبح. ليش؟ لأن المستغفر يقر بذنب، يقر بالذنب، فعندما يقر بالذنب سيرفع الله العقاب. مش معناها لا تسبح، لكن استغفر. هذا زمن الاستغفار. ما تركنا ذنب إلا اقترفناه. كل ذنوب الأمم التي سبقت انوجدت في زماننا. علينا أن نستغفر. إحنا نتنفس ذنوب، ونرى ذنوب، ونسمع ذنوب، ونأكل ذنوب، كل ذنوب مغموسين في الذنوب. استغفر، وأنت تعظم الله في هذا الاستغفار. هو التعظيم، الاستغفار هو التعظيم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.